اهلا وسهلا بيكم في ساندوتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ساندوتش برجر بس بالتوست. هنطلع فاصل ونرجع نشوف مكونات الساندوتش. مكونات ساندوتش: بيف برجر، مايونيز، سلامي، زبده وشويه جبنه تشيدر مبشورين، شويه خس مبشورين، جبنه فته وحلقات طماطم وبيض، وطبعا هنستعمل شويه او قطعتين عيش توست. هنسخن ونحط نقطتين زيت في كل طاسه، رشتين ملح، زبده، شريحة واحدة بس من التوست، نسخنها، قبل ما تسخن نبتدي نجهز الساندوتش. ناخد شوية من الجبنة ندهنها على الشريحة التانية بتاعت التوست، بس طبقة خفيفة، نكسر بيضة، نحط رشة ملح، وبعد كده شرايح الطماطم، نسخن السلامي، نحط البرجر، بعد كده السلامي، جبنة مبشورة، خس، فلفل، الشريحة التانية
بتاعت التوست. كده الساندوتش بتاعنا جاهز. ساندوتش برجر بالتوست، ساندوتش حاجه ساقعه بالهنا والشفا. رجعنا تاني عشان نعمل العصير او الحاجه الساقعه. النهارده هنعمل كوكتيل كيوي بالاناناس. المكونات كيوي، حلقات اناناس معلب، والعصير بتاعه، وشويه اوراق نعناع طازه. طبعا هنستعمل شويه ميه للتخفيف. نجيب الاناناس، كيوي، عصير الاناناس او ميه الاناناس المعلب، حوالي كده كم ورقه بس خفيفه كده نعناع او ميه، نقفل ونخلط. كده العصير بتاعنا جاهز. كوكتيل كيوي بالاناناس، ساندوتش وحاجه ساقعه بالهنا والشفا.